هيوني مبروك يا بنت نظر عيني، يا روح قلبي يا عمري يا شراييني، يلا عسى فالك التوفيق يا هيا. فقط وحصريا على روائع أجمل لمسة. للطلب الزفة كاملة وبدون حقوق يرجى الاتصال على الرقم التالي 055 222 9264. هيوني مبروك يا بنت نظر عيني، يا فقط روح وحصريا قلبي يا على عمري روائع يا شراييني، أجمل لمسة. يلا للطلب الزفة عسى كاملة فالك وبدون التوفيق حقوق يا يرجى هيا، الاتصال يا على الرقم جعل التالي فالك سعد فالك 055 وتهنيني، يا حميد أوصيك يا عمتك 9264. هيو وصية غالية والناس